عسلامة الناس الكل. ان شاء الله اليوم باش نشوفوا اول درس في الشيمي اللي هو عبارة على السينيتيك شيميك. قبل ما نبدا في الدرس هذا لازمني نعطيكم حاجات اللي هما بازيك اللي لازمكم تعرفوهم ولازمكم تحفظوهم. قريتوهم نتوما من بريمير اني اللي هما عبارة على شنو؟ عبارة على الكالكول دي كونتيتي دو ماتير، والا نقولوا نومبر دو مول. واضح؟ نجمو نحسبوها كونسنتراسيون فوا فوليوم او بيان ماس سور ماس مولير ou bien volume sur volume molaire. واضح؟ الحاجة الثانية اللي لازمكم تعرفوها هي اليونيتي متاع شاك تيرم فاهم به. الحاجة اللي لازمكم تعرفوها اللي هي الكونتيتي دو ماتير لازمها ديما تكون بالمول. واضح؟ الكونسنتراسيون يعني تلقاوها بحاجة أخرى لازمك تحولها للمول. واضح؟ الكونسنتراسيون elle est toujours en mol litre moins 1, le volume en litre, le masse en grammes, le masse molaire en grammes mol moins 1, le volume toujours كما قلنا لهنايا en litre, le volume molaire يعطيهولك يا 22,4 litres ou litre mol moins 1 ou bien égal à 24 litres mol moins 1. باهي هذايا en litre mol moins 1. واضح؟ باهي هذايا لازمكم تشدوهم. توا نتعداو للكور متاعنا اللي هو السينيتيك شيميك. عبارة على شنو السينيتيك شيميك؟ كلمة سينيتيك جاية من كلمة فيتاس، يعني أني نحب نعرف الفيتاس دو ما رياكسيون. وقتاش معناها لي رياكتيف باش يوفاو باش يعطيوني البرودكسيون ولا باش يعطيوني البرودوي. باهي يعني أني مثال عندي خلط زوز حاجات باش يعطيوني حاجة أخرى، وقتاش باش تعطيني الحاجة هاكي الثانية. باهي اخترت اني الرياكسيون شيميك هذه اللي هي عبارة على S2O8 plus 2I- تعطيني E2 plus des SO4 واضح؟ باهي الرياكسيون هذه هي ستو رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. ينجم يسألك ويقولك كيفاش معناها هي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون ولا ساجيتال دو رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. تو سامبلومون شنو لازمك تمشي تعمل؟ لازمك تمشي تحسب الديغري دوكسيداسيون نتاع شاك مثلا رياكتيف او بيان برودوي. مثلا هذا يعطي SO4 والاي موان يعطيني الدي ايود اللي هو الاي 2. واضح؟ باهي كيفاش نحسبوا الديغري دوكسيداسيون اللي نتوما ديجا قريتوه في التروازيام اني. لهنايا S2O8 لمحة هكا صغيرة وبرا S2O8 باهي باش نحسبوا احنا الديغري دوكسيداسيون نتاع الاس. واضح؟ اللي هو السوف. كيفاش نعتبروا الاس اللي هي اكس؟ لهنا قداش عندنا من اكس؟ عندنا 2 يعني 2 اكس بليس عندي 8 اكسجين نعملوا 8 والديغري دوكسيداسيون دوكسيجين كيما هذه 2 فوا ديغري دوكسيداسيون دو سوفر كيف الاكسجين 8 فوا موان 2 راهي الموان 2 هذه مش هي موان 2 هذه. واضح؟ باهي ايغال توا نجيبوا الشارج نتاع الرياكتيف نتاعنا باهي اللي هي ايغال موان 2. باهي بعد نمشي نحسب 2 اكس ايغال عندي هذه موان 16 تمشي من الجهه الاخرى تولي لي 16 دونك 16 موان 2 ايغال 14 هكا ولي. باهي توا نحاجتي بالاكس اكس اكوات ايغال 14 سير 2. واضح؟ 14 سير 2 اللي هي 7. واضح؟ يعني الديغري دوكسيداسيون نومبر دوكسيداسيون تاع السوفر راهو ايغالا 7 والا نكتبو بلس 7 اون شيفر رومان. واضح؟ باهي لازمني توا كي نلقى الاس او 4 لازمني نلقاها يا اقل منها يا اكثر منها، سينو راهو ماهوش ما تجيش رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. واضح؟ باهي نمشيو SO4 ونحسبوا لها ديغري دوكسيداسيون نتاعها بنفس الطريقه. عندي لهنا صفر واحده بركه دونك اكس بلس 4 فوا قلنا موان 2 على خاطر ديغري دوكسيداسيون دوكسيجين ايغال موان 2 معناها 4 فوا موان 2 ايغال هنايا عندي موان 2. واضح؟ يعني كي نجيو نحسبوا اكس ايغال هذه موان 8 تمشي من غادي تولي لي 8 موان 2 صافي 6 يعني اكس ايغال 6 يعني نومبر دوكسيجين النومبر دوكسيداسيون سامحوني نتاع السوفر ايغال 6 والا بلس 6. واضح؟ باهي لهنايا تلاحظوا اللي كانت 7 ولات 6 يعني
مشات وهبطت. كي هبطت معناها راهي رياكسيون دو ريدكسيون، يعني S2O8 دو موان باش مشى عطاني SO4 دو موان إلا سيبي إن ريدكسيون. باهي يعني لهنايا عندي E موان و E2، منجمش اني نخلط لهنايا مادامو هذايا رياكسيون دو ريدكسيون، يعني هذا لوكسيدون وهذايا ريدكتور، بويسكو هو عنده بليس دو ديغري دوكسيداسيون. واضح؟ باهي يعني هذايا لازم يطلع هو الريدكتور. بون اي موان هذه اثنين هيك حاجه اخرى تنقول لكم عليه. باهي الاي موان الديغري دوكسيداسيون نتاعها مادامها هي اتوم واحد يعني راهو موانزا، ناخذوا الديغري هذا الفوقاني. باهي والاي 2 اي 2 معناها عندي دو زي يعني دو اتوم ديود هكا، ايود لاصقه في بعضها الزوز، عندهم ان سامبل ليزون ما بيناتهم. كي نعمل كوبير لهنايا هذايا الزوز تبدا لي سيمتريك هكا ولا. دونك الديغري دوكسيداسيون تاع اليود في هذه راهو ايكالا زيرو، وبيان تنجمو تقراوها حتى لهنايا ما فهم حتى شيء. باهي بون مالا هذايا موان زان وهذايا زيرو، من موان زان زيرو طلعنا يعني راهي سيتين اوكسيداسيون. مالا هذا الريدكتور وهذايا لوكسيدون. بعد مالا كي يسألك على لي كوبل ريدوكس وقت شنو تقول له S2O8 2 موان يقابلها من SO4 2 موان، هذا الأكسيدون هذايا الريدكتور بويسكو هو عنده بليس 7 والآخر بليس 6. واضح؟ ديما الأكبر هو الأكسيدون. باهي والآخرين عندنا قلنا E2 هو الديغري دوكسيداسيون متاعو الإيود هو 0، وبالنسبة للإي موان زان. واضح؟ هذا لوكس وهذا الريد. باهي توا هذه مرحلة التروازيام اني. دونك نجيو توا للباك. الباك حاجة جديدة اللي تعرفوها اللي هي تابلو دافونسمون اللي هو زاد نجمو نقولولو تابلو ديسكريبتيف ديفولوسيون دان سيستيم شيميك، يعني باش يعطيني الرياكسيون كل ايتا وقت فين تمشي. واضح؟ قداش خسرت نومبر دو مول. باهي لهنايا كيفاش نعملوها التابلو دافونسمون هذايا؟ باهي نورمالمون نعمل بالمسطره مي باش نعمل لكم هكا. باهي لازمكم تحفظوا كيفاش تعملوا تابلو دافونسمون، راهو مهم ياسر. كي يجيبوا لكم يقول لكم رسموا لي تابلو دافونسمون، ساعات يرسموه لك في الباج انيكس مي كان ما يرسمهم لكش لازمك انت تعرف وحدك كيفاش تعملوا. باهي دونك هذوما 2 3. باهي لهنايا هكا في الكاز هذه فيها كونتيتي دو ماتيير. واضح؟ مهم ياسر انك تكتبها ومنا اون مول. واضح؟ باهي في اللي من هنايا شنو نعملو نورمالمون تقسم على 2. هذه ليكواسيون دو لا رياكسيون شيميك ولا لا رياكسيون شيميك. باهي لا رياكسيون شيميك، وهذوما الاثنين نكتبوا في هذه ليتا دو سيستيم يعني الوقت ليتا دو سيستيم نتوما هكا كملوا كتبوا، وهذايا لافونسمون. واضح؟ باهي من هنايا ليتا انيسيال نقولوا له تي ايكال 0، ومننا ليتا انترميديير اللي هو تي يكون ديفيرون دو 0، والليتا فينال اللي هو تي اف. باهي وبالنسبه للافونسمون من الاول لافونسمون رياكسيون دو كان لي كونتيتي دو ماتيير اللي حطيتها من الاول. واضح؟ يعني لهنايا مثال ناخذوها اللي هي اكس. واضح؟ هي ديما اكس لا محاله. كان كيجيب لنا لافونسمون فوليميك وقتها باش نخدمو بالكونسونطراسيون يعني نخدمو بالايغريك، سينو تنشوفوها ان شاء الله. هذايا باش تكون اكس ديفيرون دو 0، هذه اكس ايكال 0، هذه ديفيرون دو 0 ولا تو سامبلومون نكتبو اكس، ولهنايا باش تكون عندنا اكس اف. واضح؟ باهي بالنسبه من الاول لازمني نكون حاسبه لي نومبر دو مول نتاع شاك رياكتيف. واضح؟ باهي وهذوما عندي 2 برودوي.
بون اللي على اليسار هما الرياكتيف واللي على اليمين هما لي برودوي نتاعنا. باهي ناخذ اني مثال هذايا النومبر دو مول انيسيال نتاعو نسميه ان 0 1. باهي وهذايا النومبر دو مول انيسيال نتاعو هو ان 0 2. باهي من الاول كي خلطت اني لي دو رياكتيف هذوما ما عنديش البرودوي مازالوا ما تكونوش معناها 0 0. واضح؟ باهي لافونسمون نتاعي توا كيفاش اني هذايا الاس 2 او 8 دو موا باش يتفاعل مع الاي موا باش ينقص منه كونتيتي. هاك الكونتيتي هاك نسميوها اكس. واضح؟ ان 0 1 موا لهنايا عندي قبل الاس 2 او 8 دو موا ما فهم حتى شيء معناها 1 يعني موا اكس. واضح؟ بالنسبه لان 0 2 هذه قبل الاي موا فما اثنين هذاك يتسمى كوفيسيون ستوكيومتريك نعملو ان 0 2 موا اكيد 2 اكس. واضح؟ وبالنسبه للاي 2 هذه عندي لهنايا ما فهم حتى شيء يعني 1 دونك هذه اكس. واضح؟ وبالنسبه لهذه فما 2 قبلها يعني 2 زيكس. واضح؟ باهي لليتا فينال جوست اكس كل اكس موجوده لهنا نبدلوها باكس اف تو سامبلومون ان 0 1 موان زيكس اف ان 0 2 موان 2 زيكس اف اكس اف اي 2 زيكس اف. واضح؟ هذايا كيفاش نعملو الطابلو دافونسمون نتاعنا. بون نجيو لليتاب اللي بعدها اللي هي شنية، اللي هي عباره على كيفاش نحسب التو دافونسمون. باهي تو دافونسمون التو دافونسمون هذايا كيفاش نحسبوه اللي هو التو دافونسمون قلنا فينال اللي نعتبروه تو اف. باهي عنده اكسبرسيون الاكسبرسيون نتاعو هي تو اف ايغال اكس اف سور اكس ماكس. واضح؟ باهي الاكس اف هي عباره على شنو؟ هي لافونسمون فينال. شنو يعطيني لافونسمون فينال هذا منين نطلعو؟ هي فما 3 ميثود كيفاش نطلعوه. باهي قلنا مالا لي ميثود اللي باش نطلعو بها الاكس اف اكواتيغال اللي هي اللي هي لافونسمون فينال. عندنا ميثود الميثود الاولى هي دوني. نقولوا احنا هو عطاها لي دوني اللي هي اكس اف ايغال انتل فالور وبالمور راهي هي عباره على كونتيتي دو ماتيير زاده. باهي بون في هذيك دوني والا يعطيني دي كورب والا نكملها من كورب. كيفاش من كورب؟ لهنايا شفتوا اكس اف وين تظهر في ليتا فينال نتاع شاك يا اما رياكتيف والا برودوي هكا ولا باهي il se peut اني عندي هذوما النومبر دي مول انيسيال نتاعي ويعطيني كورب نتاع الاي موا والا الكورب نتاع الاس 2 او 8 دو موا. باهي كان ناخذ كورب منهم مثال كورب نقولوا احنا مثال نتاع اي موا. باهي الاي موا من الاول باش تبدا بالنومبر دي مول ايغال 0 ولا مش ايغال 0؟ مش باش يكون ايغال 0 على خاطر بدات من ان 0 2 يعني من نومبر دي مول كيما هيك. واضح؟ يعني كورب مثال شي يعطيها لي هكايا مش نقولوا احنا اون سيبوز كيل ني با لو رياكتيف ليميتون يعني ما يوفاش دونك باش يوصل ا ان تيل فالور. الفالور هيك اللي وصل لها في الاخر هي عباره على ان 0 2 موان اكيد 2 زيكس اف يعني نومبر دي مول هذايا فينال. واضح؟ باهي كيفاش نقرا الفالور هذه قداش الاخرانيه ومن بعد نطلع بها الاكس اف خاطر هذه تبدا عندي يطلع لي مجهول واحد. واضح؟ باهي هذه من كورب نتاع قلنا احنا النومبر دي مول نتاع اي 2. واضح؟ اون فونكسيون بالطبيعه دو طون والا يعطيني زاده كيف الكورب نتاع الرياكتيف هذايا راهو معناها واحد منهم يا هذايا يا هذايا او بيان يعطيني كورب نتاع ان برودوي. مثال نقولوا احنا الكورب نتاع الاي 2 الاي 2 من الاول كانت 0 يعني باش تبدا 0 باش تمشي ا انتل فالور. واضح؟ النومبر دي مول نتاعها فينال هذا النومبر دي مول نتاع اي 2 اللي هو نفسه
اكس اف اكس وبعتلي اكس اف. دونك لهنايا الفالور فينال هي نفسها اكل اكس اف هيك. واضح؟ هذايا اون فونكسيون بيان سور دو طون. باهي في الاخر ينجم يعطيني ميثود ثالثه اللي هي يقول لي راهو الرياكسيون هذه توتال. باهي ويعطيني الرياكتيف ليميتون. باهي رياكتيف ليميتون يا يقول لي عليه ديريكتومون راهو هذاك الرياكتيف ليميتون، او بيان يعطيني انديس عليه ولا يعطيني كورب نتاعو. مثال اني خديت لهنايا الكورب نتاع اي 2 قلت ما توفاش حتىش للزيرو. ناخذ مثال كورب نتاع اس 2 او 8 دو موان، مي باش تبدا من ان 0 1 ولا باش تبدا كيما هيك نقولوا احنا وبعتالي توفى. كي يقول لك رياكتيف ليميتون راهو معناها فما رياكتيف وفي كومبليتمون. باهي هذايا قلنا مثال هنايا ان نتاع اس 2 او 8 البيركسودي سلفات اس 2 او 8 دو موان. هذايا اون فونكسيون دي طون اللي هو بالسيكوند. واضح؟ كي نلقى اني كيما هكا الكورب نتاعي معناها نعرف لي اس 2 او 8 دو موان اي لي رياكتيف ليميتون، يعني نومبر دو مول فينال نتاعو باش يكون يقالا زيرو، يعني من غادي نطلع اللي ان 0 1 موان اكس اف إيجالا زيرو، وبالتالي باش تجيني اكس اف مثال إيجالا ان 0 والفالور هذه تعرفها وتكتبها اون مول. واضح؟ باهي توا بعد ما تعلمنا كيفاش نطلعوا الاكس اف باش نمشيو نعرفوا كيفاش نطلعوا الاكس ماكس. واضح؟ الاكس ماكس هي اقصى فالور ينجم يوصل لها، مش كيما اكس اف. اكس اف هي اخر فالور معناها في الحقيقه، يعني في انت الاكسبيريونس وشنو هو اللي عطاتك. اما اكس ماكس ينجم يطلع اكثر من هكاكا. كيفاش؟ معناها انت مثال كما احنا قلنا لهنا اكس فينال نومبر دو مول نتاع الاي 2 باش يوصل لفالور معينه. واضح؟ اللي هي انت الفالور وطلعنا منها الاكس اف. ينجم هو في الحقيقه يزيد يقدم القدام، معناها ينجم يوصل اكثر من هكاك، ينجم معناها يهبط اكثر. مثال الكورب ما توفاش الغادي توفى لهنايا مثال، فهمت؟ يعني يكبر والا يتوصل حتى للزيرو، وقتها لي دو رياكتيف يوفى. واضح؟ باهي لهنايا كيفاش نكملوا مال الاكس ماكس نتاعنا من رياكتيف ليميتون، والا من نقولوها كلمه اخرى. كيفاش؟ الرياكتيف ليميتون مش من ليتا فينال، من ليتا انترميديير. واضح؟ الطريقه هذه سهله برشا. اكس ماكس اكواتيكال لهنايا لازمنا نسيبوزيو الا رياكسيون توتال، حتى كان ما قالها لكش انت تعمل سيبوزيسيون. واضح؟ سي لا رياكسيون ايتي توتال ولا سي لا رياكسيون اي توتال قلنا. واضح؟ باهي لهنايا شنو نعملو؟ نمشيو للي نومبر دو مول نتاع لي دو رياكتيف هذوما. واضح؟ يا اما تعمل هذه ايجالا زيرو وهذه ايجالا زيرو وتشوف شكون اللي تطلع منها الاكس اقل. واضح؟ اللي تطلع عندها اكس اقل هاكي هي الاكس ماكس. كيفاش تقول اكس ماكس معناها هي فالور القصوى وبعد تقول لي اكس ماكس ناخذها الفالور الاقل؟ علاش؟ على خاطر تو سامبلومون مثلا هذه 6 وهذه 4 باش ناخذ مثلا ان 0 موان 6 موان اكس يقال 0، يعني اكس يقال 6 هكا ولي. ولهنايا مثلا قلنا هذه 4 الا 2 اكس يقال 0، يعني 4 يقال 2 اكس، يعني اكس باش تكون 4 على 2 هكا ولا اللي هي 2. باهي كان ناخذوها مثلا يقال 6 الاكس باش تجيني 4 الا 2 في 6 الا 2 في 6 اللي هي 4 الا 12. 4 الا 12 باش تجيني موان 8، ما نجمش يكون نومبر دو مول نيجاتيف. واضح؟ هذاك علاش لازمني ناخذ ديما اللي عنده اكس اقل. جيو نكتبوها لهنايا. كيفاش؟ ناخذو مثال عندنا قلنا هكا ان 0 ولا نكتبو الساعة سي لا رياكسيون اي توتال. باهي ناخذوهم ان 0 1 موان اكس إيجال 0 ان 0 2 قلنا غادي في التابلو موان 2 اكس إيجال 0. من هنايا نطلعوا الاكس الاقل راهي هي كما قلت لكم اكس ماكس. واضح؟ مثلا ناخذ هذه اكس 1
وهذه اكس 2 راهي مثال طلعت لي اكس 1 اقل من اكس 2. واضح؟ وقتها نقول راهو دونك اكس ماكس ايغال ا اكس 1. باهي تنشوفوها زاد ان شاء الله في الاكزرسيس دابليكاسيون. باهي من بعد نمشيو تو سامبلومون نعوضوك الاكس اف اللي لقيناها والاكس ماكس اللي لقيناها في الاكسبرسيون هذه باش تطلع لي تو اف اكواتيكال، وهي باش تطلع يا زوز حاجات، يا اما ايغال 1 باش نقراو تو اف ايغال يا اما 1 يا اما انفيريور ا 1. كان ايغال 1 وقتها راهو نقولوا لا رياكسيون اي ديت توتال ولا اي توتال، واذا كان نلقاوها تو اف انفيريور 1 وقتها راهو باش نقولوا اللي لا رياكسيون اي ليميتي محدوده، يعني لو دو رياكتيف اللي حطيناهم من الاول راهم حتى باش توفى الرياكسيون باش يقعدوا موجودين الاثنين. واضح؟ ورياكسيون توتال يعني واحد منهم باش يوفى ولا زوز باش يوفى. باهي لا رياكسيون اي ليميتي. باهي فما حاجه اخرى اللي هو الكاركتير دو لا رياكسيون. الرياكسيون نتاعك شيميك تنجم تكون رابيد تصير فيسا فيسا او بيان تكون لونت. وقتاش تكون رابيد؟ وقت اللي تصير كما قلت لكم فيسا فيسا، يعني باش تكون انستونتاني. باهي والا تنجم تكون لونت سي كوا سي ال برون ان لونغ دوري باش بور اتاندر سون ايتا فينال. واضح؟ باهي يعني باش توصل للإيتا فينال نتاعها نجمو نكتبوها ديال لا رياكسيون اي ديت ولا اي رابيد اي ديت رابيد si elle est instantanée ou la réaction نفس الشيء نفس الجملة est dite lente si quoi si elle prend ou elle faillit ou elle lui faillit une longue يعني تحتاج longue durée pour قلنا atteindre son état final. واضح؟ باهي هذايا بالنسبة للافونسمون فينال، وشفنا التابلو دافونسمون وكيفاش نكملوا كل شيء فيه وكيفاش كملنا الاكس اف والاكس ماكس. ومن بعد لي كاركتير دو رياكسيون اللي هما لونت والا رابيد. باهي باش نشوفوا الحاجه الاخرى اللي هي الفيتيس دو لا رياكسيون ان شاء الله في الفيديو الجاي. باهي حاجه اخرى نحب جيست نقول لكم عليها اللي هي سؤال يسالوه برشا تلامذه اللي هو شنو كيقول لك اعطيني الكومبوزيسيون دي سيستيم اليتا فينال ولا اليتا ولا اليكيليبر. برشا عباد توحل فيه السؤال هذا ما لقيت لي هو سهل. تو انت في اليتا فينال هو عندك كل واحد شنو فيه هكا ولا وانت مازلت كي طلعت الاكس اف قلت لكم ميثود من هذوما تو سامبلومون تمشي تعوض اكس اف بالفالور اللي لقيتها لهنايا وتحسبهم هذوما قداش. مثلا تكتب له نومبر دو مول دو اس دو 8 دو موان في اف اللي هو فينال ايجال ان 01 تعوضها مثلا قلنا احنا 6 ولا 10 موان 2 ولا اللي هو موان كل فالور هيك وتكتب اليت ايجال ا ان تيل فالور ومول كيف بالنسبه للاخرين الكل. واضح؟